كره القدم ديما عندك un entraîneur، c'est lui qui décide، عنده افكار ديالو، عنده هادو. انا عندي افكار ديالي، انت عندك افكار ديالك. الجمهور المغربي تا هو، اي واحد دابا يقدر يصيفط لك الراي ديالو يحترم. كيبقى الاراء تختلف، ولكن يوم الحسم هو اللي هو يوم المباراة ديال الوديه، غادي حنا وهذا الجمهور اللي كيتبعنا غادي نعرفوا النية ديال المدرب وديال اللاعبين. تما غيبان لك la qualité ديال le jeu، واش كاين شي حاجة اللي غادي نقدروا ان شاء الله نواجهوا بها المنتخب الكرواتي. لانه دابا المشكل اللي عندنا والفرق اللي كاين هو انه جميع المنتخبات واقفة صافي، عارفه اللعبة ديالها، لعبه les matchs دايرين. حنا باقيين دابا لحد الساعة يلا غنشدوا باقي الطريق. عندنا مشاكل، ماشي غنشدوا الطريق. باقي الان لائحة اوليه نهائيه، هذا ما كاينش، هذا غيكون. هذه كلها عوامل منير كتخلي على حنا باقين، فهمتي، مأخرين، عكس المشاركات ديالنا اللي كانت قبل. كنا كنمشيو هانين. المدرب اللي مشى معنا، لا ايرفي رونار، لا اونري ميشيل الله يرحمه، يعني جميع المدربين اللي كانوا كيمشيو la Coupe du monde كيمشيو مرتاحين على انه l'effectif معروف، اللاعبين. اليوم لا، اليوم حنا باقي لائحة اوليه، باقي النهائيه، باقي شوف، باقي عندنا le doute شكون هو اللي غيكون، اللي ما يكونش. اذا هذه مسائل نتمنى ما يكونش عندنا تاثير، نتمنى. العبداتي نجاوبك، قال لي سي منير: الا ترى ان الشركة المختصة في تنظيم المباريات الدولية والتجمعات التدريبية للمنتخب المغربي لها دور كبير في اختيار الخصوم الضعاف للمنتخب بحجة انه هناك ضغط على المنتخبات الكبيره؟ شوف، ملي كتكون عندك شركه، وراه كاينه شركة اللي كيتعاملوا معها الناس هنايا ومرارا دارت مباريات وديه كتقلب ليك ولكن راه الوقت فين كتقلب انت، راه كنا تكلمنا عليها. دابا دازت واحد في الوقت اللي حنا لعبنا مع الشيلي وباراغواي، راه واحد العدد ديال المنتخبات عارفين البرنامج الاعدادي ديالهم حتى ال premier match la Coupe du monde، داكشي مسطر. بمعنى اي منتخب مشيتي عنده occupé، السلام عليكم، occupé، سواء اللي مأهلين لكاس العالم او اللي ما مأهلينش لكاس العالم وعندهم des matchs amicaux مع اللي مأهلين لكاس العالم. شفنا غانا مع البرازيل، شفنا كاع هذوك اللي بغيتي انت تلقاهم ما لقيتيهمش. واش هذوك جاو برمجوا داك النهار؟ لا، ما يمكنش. ما من بكري. البرازيل وغانا راه حطاها منين. شوف الوقيته منير اللي دارت القرعة ديال كاس العالم، الناس فاش تعرفات البرازيل مع من غتلعب، ديك الساعة كيبدا تبدا الخدمه. حيت les dates واضحين. شوف منير، ديك الساعة كنبدا نعيط احنا اش خصنا دابا مع المدرب، شوفوا لي فريق. مع من؟ جنوب، مع المدرب. هكاك. شوفوا لي الشرط اللي ما كانش عندنا. لا لا، ما كانش. شوفوا لي شكون هو الخصوم اللي عندي. جيبوا لي جنوب الصحراء، عندي جنوب الصحراء، قلبوا لي على جنوب. عندي شمال افريقيا، شوفوا لي جزائر، شوفوا لي تونس، شوفوا لي اللي كان اللي ما مشاركش، ولا تا مصر ولا je sais pas. هكا كتمشي. حنا كانت عندنا كرواتيا وعندنا la Belgique وعندنا كندا. يمكن الربح الكبير اللي درنا هو ذاك ال match amical اللي درنا مع امريكا. كان غير صدفه، وراه بحال هكا كان خص يكون. كنا نقدروا نمشيو نعاودوا مع امريكا كون كانت مساليه. لكن ما مسالياش. ما مسالياش، ونشوفوا عاوتاني شكون هو اللي كيشبه la Belgique le jeu ديالها وما مكاليفيش، شكون هو اللي قريب لكرواتيا وما مكاليفيش. يعني des matchs اللي غيحطوك اللي يحطوك في غيحطوك في السكة. داكشي اللي كاين، هو هادشي اللي كاين. وما بغيناش نديروا مقارنات، لانه مقارنات بين البرنامج الاعدادي اللي كان في واحد الوقت 94 98 كانوا الناس خدامين. لا، ديك الساعة صافي، ديك الساعة ما كاينش. 98 راك مع اونري ميشيل راه درنا اربعة les matchs. لعبنا مع بلغاريا بعدا في بلغاريا. ثم كاس الحسن الثاني هنا اللي كان فيها ماتش مع الانجليز وفرنسا. عرفتي شكون هما هذوك ماتشات؟ الانجليز وفرنسا. عاد مشيتي لفرنسا لعبتي مع الشيلي. زامورانو وبصالاس ودخلتي la Coupe du monde. 94 راه كانوا بعدا بداو بالماتش ديال فنلندا، ثم دوري الامارات اللي كانوا فيه trois matchs مع مصر، مع الامارات ومع سلوفاكيا، match amical مع لوكسمبورغ في لوكسمبورغ، ماتش ضد الارجنتين، ثم ماتش ضد كندا، يعني على اتساع. دابا بحكم التاخير اللي قلتي تاخير ديال الانفصال على مدرب وتعيين مدرب. واختيار مدرب. وفاش كنا كنقولوا الوقت، شحال ديال الناس كانوا كيقولوا لك لا. لا، هو كاين واحد الوقيته ما بين كيجونا اخبار ما بين تاكيد على ان واحد لن راه باقي. باقي شوية منين بقاو تعياو ولاو كيقول لك بان واحد مشى. غيمشي. شوية اختيار ديال المدرب الثاني، طرح الاسم ديال وليد، مع العلم على انه كان بحث على مدربين وكان جلوس مع مدربين، كان تفاوض مع مدربين. ما نخبيوش الامور، ما يبقى وليد en instance. شو شحال ديال الوقت ضاع. بقى en instance، لان كان باغي يدار adjoint باش زعما يستافد، وواحد النهار يستافد منه المغرب. في الاخر اضطر على ان وليد يكون رقم واحد، فالله يحسن العوان، فهذا هو اللي كاين. صديقنا وداد فاس، قبل ما نمشي للفاصل الموسيقي، قال لك سي منير البارح هضرتوا على عدم الذهاب مع المنتخب للاعب فخر الدين، قال لك العامل النفسي قد يوقف مسيره اللاعب، زعما الا كان لاعب fragile ما مشاش la Coupe du Monde داكشي كان يقدر سالي. وعطاني واحد المثل هنا، ما عرفتش واش صحيح ولا لا. شكون هو؟ قال لك لا، مسيره لاعب، كنت كنتلاقى مع حميد تيرمينا حدا البحر في الصباح في حاله تامل فاش كان رجع من المانيا. لا، ولكن حميد تيرمينا انها تجربه احترافية ومشى دخل تجارب اخرى عاوتاني. كيفاش؟ قال لك زعما حميد تيرمينا حتى هو يمكن ملي رجع من التجربة الاحترافية في المانيا اثرت ليه على نفسيته. لا، هو ما طولش حميد، تبارك الله كويري. مع الاسف. حميد تبارك الله parmi les grands joueurs في milieu terrain، حتى هو ما مازال كنتذكر واحد التصريح اذاعي ديال فخر الدين مع السي محمد العزاوي. المهم كان الميكروفون داير على المراسلين وعلى المدربين، شكون هو اللي كتشوفوه حاليا افضل لاعب في البطوله؟ فخر الدين بدون تردد، قلت لي حميد تيرمينا. هو حميد تيرمينا كان واحد القطعة في milieu terrain في الوداد. كنظن 97 98 ديك تبارك الساعه. الله كان تبارك الله كويري. هو سعد عبد الفتاح. حميد واحد عدد كبير ديال اللعابه، راه ملي كتهضر على تيرمينا تهضر على كيشو، تهضر على واحد دراري خامة. جواد بونابات. خامة، جواد بونابات، راه كانوا شي دراري في الوداد سبحان الله العظيم، على les remparts هذاك تبارك الله راه، ولكن سبحان الله العظيم دازوا في واحد، كانوا هادو كيمشيو ويلعبوا la Coupe d'Afrique ويلعبوا بزاف ديال ولا Coupe du Monde ما junior. عرفتش علاش ما زيدهم ذاك الرباعي اللي كان في الماس ديك الساعه، السكيتي يمكن هذا الشيء ووريساي. هذا كون لقى la Coupe d'Afrique بالشكل اللي يمكن ديك الساعة هما باقي لقاوها باقا فحال اللي كنا كنلعبوها حنايا، انا ما خفتش نكذب. لا، ديك الساعة هادو لقاو قدامهم المنتخب هنري ميشيل 98. D'accord. الباب. لا، انا كندويك على la Coupe d'Afrique الوداد، مشاركة افريقية لعبوها وقيله وما مشاوش. ولكن راه نقدر نديرو مع الجيل اللي كان داها في 2002 ديال كاس الكؤوس. مع طلحه. مع طلحة هذيك لا كنا هذيك السيب، لا ما كانوش معايا ديك الساعه، انا كنت كنتريني بابرامي وطلحه فاش مشيت وداو داك سميتو، انا اللي كنت بديت. ديك la génération. بديت المرحله. لا، ما كانوش، كانوا انا كانوا شوية هما من وراء طلحه. رشيد طوري.